Dear student in primary 4, with you Mr. Emad, an experienced teacher of science and biology. Today we'll complete together lesson 3 element around us. يعني النهاردة هنكمل مع بعض الدرس الثالث اللي هي العناصر من حولنا. عايزين نعرف في الدرس ده ما هي العناصر وما انواع العناصر واهمية استخدام هذه العناصر. في البداية لما نيجي ناخد المقدمة element around us. In our daily life we use cooking pots, metals, cans for food and juices. يعني في حياتنا اليومية بنستعمل الكوكينج بوت او بنستعمل اواني الطهي وبنستعمل العلب المعدنية للطعام وللعصائر. Also we use cars that move over the bridge. وايضا بنستعمل السيارات التي تتحرك على الكباري. In addition we use electric wire and other various material. بالاضافة لاستعمالنا الاسلاك الكهربائية واستعمالنا لمواد اخرى متنوعة. يبقى احنا بنستعمل العلب المعدنية، بنستعمل اواني الطهي، بنستعمل السيارات، الاسلاك الكهربائية واشياء اخرى كتيرة، ودي كلها مصنوعة من مواد تسمى العناصر. من هنا بنقول let's us know this material. عايزين نتعرف على هذه المواد اللي مصنوع منها الاواني ومصنوع منها السيارات الى اخره. لما نيجي نبص على الصورة اللي قدامنا دي look at the picture، والصورة اللي قدامنا دي include iron nail, electric wire, metallic spoon, a piece of carbon, a piece of sulfur. بيقول in the following picture a group of solid object. يعني في الصورة اللي قدامنا دي مجموعة من الأشياء الصلبة. try to identify their apparent shape then fill the following. يعني حاول إن أنت تتعرف على شكلها الظاهري وبعد كده تبدأ تملى الآتي أو تكمل الآتي. يعني مثلا على سبيل المثال لو جينا بصينا في الصورة هنلاقيها دي مسامير حديد، ودي بتكون مصنوعة من أو made of what؟ طبعا هنقول made of iron. يبقى أول نقطة النيلز made of iron. طيب لو جينا خدنا النقطة التانية metallic spoon أو ألمونيوم spoon made of aluminium. يبقى المعلقة الألمونيوم بتستخدم في الأطعمة أو في الأكل، دي مصنوعة من مادة الألمونيوم. نمبر 3 electric wire made of copper. الأسلاك الكهربائية تصنع من مادة تسمى النحاس أو عنصر يسمى النحاس. نمبر 3 الكول اللي هو الفحم، وده made of carbon، يبقى ده مصنوع من مادة الكربون. sulfur made of crystal sulfur، دي ممكن مصنوعة من مادة أو بلورات الكبريت. يبقى عندنا الحديد والألمونيوم والنحاس والكربون والكبريت، كل دي بنقول عليها element. ومن هنا بنوصل للكونكلوجن ان الماتر is composed of element. يعني اي مادة هنلاقيها في النهاية بتتكون من عناصر. لو جينا تناولنا ايه هي عناصر element. it is the structural unit of matter and it is simplest form of matter that cannot be decomposed into two substance or more. يعني هي الوحدة التركيبية للمادة، يعني دي اللي بتكون منها اي مادة، وبتكون ابسط صورة من صور المادة لا يمكن تحليلها الى مواد ابسط منها او الى مادتين او اكثر. قلنا العناصر اصغر حاجة. على سبيل المثال لما نحب نتعلم اي لغة بنتعلم الحروف الالفابيتك ليتر عشان نقدر نكتب كلمة، عشان نقدر نكتب جملة، وبالتالي تعتبر الحروف هي الوحدة البنائية للكلمة. لو جينا اتعلمنا مثلا الماس او الحساب او العمليات الحسابية، اول حاجة لابد اتعلمها هي الارقام، يبقى بنقول الارقام هي الوحدة البنائية للرياضيات. يبقى زيها بالظبط العناصر هي اصغر وحدة يمكن ان تكون المادة ولا يمكن تحليلها الى مادتين او اكثر. يعني دي ابسط حاجة تكون موجودة عندنا في الطبيعة. من هنا بنقول الساينتستس classify the element into، يعني العلماء صنفوا العناصر into two types metal and non-metal. metals بتسمى الفلزات ونون metal بتسمى اللافلزات. الميتالز exist in two types، يعني بتوجد في حالتين solid و liquid. السوليد as iron وكبر والألمونيوم وجولد وسيلفر اند ليد، يعني الحديد والنحاس والألمونيوم والذهب والفضة والرصاص، وهوريكم صور للعناصر أو للميتال دلوقتي. liquid as mercury، يعني السوائل زي الميركوري الزئبق، وده موجود في الترمومات. النون ميتال exist in three state solid as sulfur carbon phosphorus، يعني موجودة في حالة صلبة زي الكبريت والكربون والفوسفور. exist in liquid as bromine، يعني موجودة في صورة سائلة زي البرومين. gases as oxygen and nitrogen، طبعا في غازات أخرى موجودة زي الهيدروجين وزي الكلوراين. يبقى العناصر ميتال ونون ميتال. لما نيجي ناخد صورة للعناصر توضح لنا أشكال العناصر، عندنا الميتال مثلا ايرون نيل في الصورة اللي قدامنا، سيلفر جولد ودول هنعرفوا بيستخدموا في انجويلز. عندنا الكبر اللي هو النحاس، الليد الرصاص، تاين حاجة اسمها القصدير، والنيكل والستيل اللي هو الحديد الصلب، والزنك اللي هو اسمه الخرسيم. طب example of non-metal عندنا الكربون والفوسفورس والسلفر. وطبعا هنلاقي ان في الصورة الاولانية صورة الماس او الجزء اللي بيلمع ده، وده صورة من صور الكربون، ولكن بنعتبر الكربون non-metal.
لما نتناول الفرق ما بين الميتال والنون ميتال، ملاحظات في البداية كده بيقول لي يبقى المولكيول and atoms of an element are different from molecule of another element، يعني ذرات الجزيئات الخاصة بالعنصر بتختلف من عنصر لآخر. Notes number 2، الملحوظة التانية the element consists of two similar atoms، يعني العنصر بيتكون من ذرات متشابهة، الذرات دي لازم تكون زي بعضها عشان كده تسمى باسم العنصر. Notes number 3 they are not decomposed to similar substance by chemical or physical means، يعني ما اقدرش احلل العنصر الى مواد ابسط منه بالطرق الكيميائيه او الفيزيائيه. الحاجه الرابعه ان they are spelt، ولكن يمكن ان ينشطر تحت الظروف الخاصه زي الانشطار النووي، يبقى they are spelt up under certain condition but by nuclear fission، يعني يمكن ان ينشطر العنصر تحت الظروف الخاصه باستخدام الانشطار النووي. Number 5 the scientists have discovered 118 element، يعني العلماء اكتشفوا 118 عنصر. 92 are found in the nature and the rest 26 are synthesized under certain condition، يعني العلماء اكتشفوا 118، 92 موجودين في الطبيعة والباقي بيكون محضر تحت الظروف الخاصة. الفرق ما بين الميتال والنون ميتال او بروبارتس اوف ميتال اند نون ميتال، من ملاحظاتنا للصور اللي عدت للميتال والنون ميتال، اول حاجه بنقولها ان الميتالز ار شايني هاف ميتاليك كلاستر بات نون ميتال ار نوت شايني، يعني الفلزات بتلمع او لها بريق معدني، بس مش كل بريق اقدر اقول عليه بريق معدني، لازم يكون البريق ده جاي من المعدن زي الحديد او النحاس او الفضه، ولكن اللافلزات ليس لها بريق معدني. Property number 2 الميتالز are good conductor of electricity but non-metal are bad conductor of electricity except carbon، يعني الميتال كلها بتوصل الكهرباء ولكن النون ميتال ما بتوصلش الكهرباء ما عدا كربون او صورة من صور الكربون تسمى الجرافايت اللي هي مستعملة في اقلام الرصاص مثلا. Number 3 الميتالز are good conductor of heat، هو ان الميتال are bad conductor of heat، يعني الميتال توصل الكهرباء ولكن النون ميتال او اللافلزات لا توصل الكهرباء. Number 4 الميتال have high boiling and melting point but non-metal have low boiling and melting point، يعني الفلزات لها درجة غليان ودرجة انصهار عالية ولكن اللافلزات لها درجة غليان ودرجة انصهار منخفض. Number 5 الميتال are malleable but non-metals are not، يعني الفلزات يمكن ان تنثني ولكن اللافلزات لا تنثني. لو جينا شفنا صورة الميتال والنون ميتال هنلاقي ان الميتال قدامنا زي السلفر والجولد والايرن والكبر والليد والتاين والنيكل والستيل والزنك، كلها بتلمع او لها بريق معدني، لكن لما جينا بصينا على الكربون والفوسفورس والسلفر هنلاقي ان هي ما بتلمعش. ومن هنا بنقول تجربة مرة تانية، يبقى to prove the shiny property of metal and non-metal bring samples of different elements such as iron, nail, copper wire, aluminium wire, sulfur, mercury, coal. Examine which of them is shiny and which is not shiny. Observation: iron, nail, copper wire, mercury and aluminium are shiny but coal and sulfur are not shiny. يعني لو لاحظنا مسمار الحديد وسلك النحاس والزئبق والالومنيوم هتكون بتلمع ولكن الفحم والكبريت غير لامعين او لا يلمعوا. يبقى الميتال are shiny but non-metals are not shiny، الميتال بتلمع او الفلزات بتلمع ولكن اللافلزات لا تلمع. يبقى اول صفة اللمعان في الفلزات وعدم وجود لمعان في اللافلزات. Property number 2 to prove the ability of metal and non-metal to conduct electricity، يعني الاثبات ان قدرة الميتال والنون ميتال على ان هي توصل التيار الكهربي. المواد المطلوبة electric wire, battery, a simple lamp, different objects such as frog, aluminium paper, a coin, a pencil, a sulfur, column and plastic. زي ما انتم شايفين في الفيديو كده هنجيب بطارية وهنوصلها بأسلاك ولمبة ونبدأ نلاحظ أي المواد هتبدأ تضيء المصباح الكهربي. نشوف مع بعض كده الستبس بعد كده نشوف الفيديو. bring a dry cell and electric lamp and copper wire، يعني احضر بطارية ولمبة وسلك نحاس. form an electric circuit، يعني كون دائرة كهربائية. يبقى electric circuit consists of dry cell, electric lamp, copper wire، يعني الدائرة الكهربائية البسيطة بتتكون بطارية ولمبة وأسلاك كهربائية. طبعا لو احنا جينا وصلنا البطارية بالسلك باللمبة هنلاقي ان الالكتريك لامب لايتس، يعني المصباح الكهربي هيبدأ يضيء because the wire made of copper and the copper is good conductor of electricity. طب هنكرر التجربة دي تاني. connect an iron nail, a frog, aluminium paper with the end of copper wire، يعني هنوصل مسمار زي ما انتم شايفين كده في الفيديو اللي قدامكم، وهنوصل شوكة مرة وهنوصل ورق ألمونيوم مرة، وفي كل مرة
في نهاية سلك النحاس، وكل مرة هنشوف الإضاءة بتاعة المصباح. طبعا في الحالات الايرون نيل والفراج والالومنيوم بيبر هنلاقي ان الالكتريك لامب لايتس. طبعا كل المواد دي مصنوعة من فلزات، يبقى الميتال are good conductor of electric. Repeat the previous steps replacing an iron nail with graphite rod once and sulfur another time. يعني كرر الخطوات التالية انك توصل القطعة من الجرافيت او قطعة من الكبريت بدل من مسمار الحديد مع نهاية السلك النحاس، وابدأ لاحظ إضاءة المصباح. هنلاقي electric lamp light in the case of graphite but not in the sulfur and plastic. يعني المصباح الكهربائي هينور في حالة الجرافيت ولكن لا يضيء في حالة الكبريت أو في حالة البلاستيك. ومن هنا بنقول إن non-metal are bad conductor of electricity except carbon، يعني لا فلزات رديئة التوصيل للتيار الكهربي ما عدا الكربون. يبقى احنا كده تناولنا بالتجربة، تناولنا حاجتين مهمين جدا، تناولنا الشايني اوف ميتال وتناولنا الجود كوندكتور اوف الكتريستي اللي هو التوصيل للتيار الكهربي. هنكمل مع بعض الجزء الثاني ان شاء الله في خصائص الميتال والنون ميتال في الحلقة الجاية. Thanks for watching and listening. Don't forget join for channel and write your comments below the video. يعني لا تنسوا الاشتراك في القناة وترك تعليقاتكم أسفل الفيديو.